بونجور تو الموند. اليوم حندير معاكم لا روسيت تاع لي صابلي اللي راهم طوندونس. هنا درتهم بلا باتا سكر، درت صابلي وشوكولا ودرت صابلي على تحبوا ديروا لو صابلي تاعكم وشوكولا ولا لا فاني كيما تحبوا. وهاد لا باتا سكر اللي خدمتها معاكم اون فيديو نحط لكم لو لين. هنا لي صابلي تاوعي ماشي حلوين بزاف، كي تحطي لا باتا سكر على لو صابلي يجيكم ليكيليبر تاع السكر. وهنا شوفوا لا ديكوراسيون درتها تري سامبل. انا عطيت لكم اون باس تاع لي صابلي ولا باتا سكر. هنا لا ديكوراسيون هي على حسب المناسبه. انا عندي دو بات، حنديرو صابلي وشوكولا ونديرو صابلي على فاني. الوغ تبعوني مليح باش تفهموا. هنايا عندي صابلي على فاني، هنا عندي في الريسيبيون حبه بيض، البيض تاعكم ما يكونش بزاف كبير. عندي ماغارين تكون درجه حراره الغرفه. هنا لا ماغارين تاعي ما كانش طريه، دوبتها شويه وخليتها طومبيراتور امبيون. دوك هكذا باش نقدر نخدم ان بون كريماج. وعندي سكر كلاص، عندي 75 غرام تاع سكر كلاص. وهنايا عندي فارينه، عندي لافاني، وعندي لي زاموند بالقشور ملحيين مليح. هنا الفارينه عندي 225 غرام تاع فارينه، وعندي 50 غرام تاع لا بودر تاع لي زاموند. هنا لحيتهم مليح. لافاني ديروا اون بون كويير، تحبوا ميم تزيدوا شويه زيت دو سيترون تقدروا ديروا زيت دو سيترون. وهذه او شوكولا عندي حبه بيض، البيض تاعكم ما يكونش بزاف كبير. عندي سكر كلاص، عندي 80 غرام تاع سكر كلاص. السكر كلاص لازم تسيروها. وعندي لا مارغارين دوبتها شويه ونخليها طومبيراتور امبيونت. دوك كي نخدم يجيني ان بون كريماج. وهنا عندي فارينه كاكاو ولا بودر داموند بالقشور دايما. عندي 160 غرام تاع فارينه، وعندي 35 غرام تاع لا بودر تاع لي زاموند يكونوا بالقشوره ملحيين مليح. هنا مع الاول نبدا بلا بات صابلي على فاني. تقدروا تخدموا بالباتور، انا حنخدم بيديا. هنا ندير ان بون كريماج. هنايا نحط الفارينه ولا بودر داموند، بيان سور الفارينه تاعكم تكون مصيره، ولا فاني. نطم لاباط تاعي. ما نعجنوش نطموها. كي طملي شويه نحطها فوق لو بلان دو طرافاي ونقطع لاباط تاعي حتى تطملي. شوفوا نقطع لاباط وهي تنطمى، ما تعجنوهاش. تقدروا ما تستعملوش اللوز بصح ترومبلاسيوها بالفارينه. فوالا لاباط تاعي طمت لي. فوالا تجي بات طريه. شوفوا هنا ندير لا ميم شوز، نخدم ان بون كريماج. هنا الفوق تاعي راني شعلاتو على 180 درجه مئويه. لاباط صابلي نخليوها شويه تولي دوري، نحطها فوق لو بلان دو طرافاي باش نطم لاباط تاعي. فوالا نتحصلوا على لاباط صابلي وشوكولا. شوفوا تجي طريه. هنا لي دو بات نخليها تريح واحد 15 دقيقه، نديرهم في الكونجيلاتور باش لاباط تاعي تشد روحها شويه باش نقدر نحلها. لاباط وشوكولا لابلاطيها باش تمتم تشد روحها.
هكذا نديرهم في الكونجيلاتور واحد 15 دقيقه هكذاك باش يشدوا لوحدهم، ونكملوا لا سويت. الوغ هنايا جازو 15 دقيقه، لاباط تشد روحها شويه. ندير شويه فارينه في البلان دو طرافاي ونحل لاباط تاعي. اللي عندها داك لو تابي اون سيليكون تحلفو قوه، ما نحلوهاش بزاف رقيقه. هنا نستعمل لومبورط بياس نيميرو 6. دائما ما نديروهاش رقيقه لاباط. شوفوا دوك هنا لي طون لي طيب الصابلي على فاني ندخل لو بلاطو تاعي او شوكولا، ولا بات اللي قعدت لي نكملها في ان اوتر بلاطو، وكي يطيبوا نولوا لكم ان شاء الله. الو شوفوا هنا لو طون لي طيبوا لي بسكوي تاوعي. هنا عندي لا بات السكر. لا بات السكر خدمتها معكم اون فيديو، انا ما نشريهاش، انا نخدمها في الدار. نديرها شويه لا فاني تجي بنينه. شوفوا هنا لي صابلي تاوعي نقدروا نديروهم بلا بات السكر ولا لا بات دامونت. الوغ هنايا شوفوا لا بات السكر ندير دو كولور. هنا دائما لا بات السكر لازم نغلفوها مليحه. فوالا لا بات السكر نجيب شويه مايزينا، نقسمها على زوج شويه. هنا دائما نغطيوها ما تخلوهاش ايغي. نجيب شويه مايزينا، تقدروا ميم تحلوها بسكر غلاصه. تحبوا ديروا لي كولور اللي حبيتوها. نغلفها، ندير شويه في البلو وشويه من الجونه. هنا استعملت لي كولورون اونجيل. اونجيل ديروا غير قطره تاخذ لكم تمتم. تقدروا تستعملوا لا بودره، صح لا بودر بقات تكثروا منها تجيكم انا غير قوه. الوغ دو بريفيرونس استعملوا اونجيل. فوالا فوالا الباطا السكر تاعي راهي واجده. بيان سور نغطيها. عملت لي صابلي تاعنا، شوفوا يطيبوا مليح، ماشي حلوين بزاف. كي نحطوا لهم لاباط سكر يجي ليكيليبر تاع السكر. شوفوا كي تاع الشوكولا كي تاع لا فانيا ماشي كاع حلوين. ندير شويه
مايزينا. نقطع بلون بورت بياس اللي خدمت بهم لي صابلي. بسم الله. نغطي دائما العجينه تاعي. هنا شوفوا عندي العسل، انا ما سخنتوش، نديرو غير شويه، ما لازمش تكثروا باش لاباطا سكر ما تقطع لكمش. هنا باش نلصقوا بك لاباطا سكر هكذا. ناخذها نحطها، نسيي نسقمها. هنايا نثقبهم باش يجينا شكل شبابه. ندير شويه العسل هنايا، ما نكثرش باش ننسخ بركا. هنا ملاحظه صغيره، لي صابلي يجيو فيهم لو كروكون، خاطرش درت حبه بيض في لي صابلي شوكولا وفي لو صابلي على فاني. بصح ولا حبيتو لو صابلي تاعكم يجيكم بزاف خفيف، يجي بزاف طري، غومبلاسيو الحبه بيض بتنين صفار بيض. كي ديروا لا بات صابلي على فاني غومبلاسيو الحبه بيض بتنين صفار بيض، وكي ديروا لا بات او شوكولا صابلي او شوكولا غومبلاسيو الحبه بيض بتنين صفار بيض. هنا يعطيكم لو صابلي تاعكم يجي بزاف طري. انا حبيتو يجيني لو كروكون الوغ درت الحبه بيض اونتي. فوالا هذه هي لا غومارك اللي حبيت نقول.